هو الجمهور اخوتي اللي كان خاصنا في كاس افريقيا. صراحة الله، هذا هو الجمهور اللي كان خاصنا. كان خاصنا واحد الجمهور اللي يدير الضغط، اللي يزرع الرعب حتى في داك اللاعب باش يفكر يدير شي حاجة، ولا مسؤول ولا حاكم، ولا يزرع الرعب في الخصم ويزرع واحد الحماس في اللعابه، فهمتي؟ يزرع واحد الحماس. هذا هو الجمهور، ماشي الجمهور اللي احنا ماشي كنعيبوا على الجمهور، لانه الجمهور اللي كان حاضر في كاس افريقيا، اللي كان كيحضر يتفرج في المنتخب، كان واحد الجمهور راه كنتفاهموا، واحد الجمهور مؤدب، واحد الجمهور، حيت حنا شوف ماشي كاع الجماهير عندها داك الحماس زايد. كاين واحد الانسان اللي كيجي كيبغي يتفرج tranquille، ما عندوش مع الصداع، ما عندوش مع الغوت، ما عندوش. وهذا هو الجمهور اللي كان عندنا في ال terrain، فهمتي؟ هذا هو اللي كان كيدخل عندنا في كاس افريقيا. اما هذا الجمهور هذا كيتفرج ماشي بديك، الجمهور حماسي، جمهور كيعرف يشجع، يطلع واحد الناس اللي هما منظمين، واش فهمتي؟ واحد الناس اللي كيعرفوا كيفاش يشجعوا، واحد الناس اللي كيوصلوا حتى الرسائل. والتحيه للجمهور ديال الرجاء، لانه الجمهور ديال الرجاء الصراحة ديما كان سباق في هادشي ديال الرسائل. ديما كان فيما كان شي حاجة كان الجمهور ديال الرجاء كيكون سباق في الرسائل. وهذه رسالة لخوتنا الافارقة، نتمنوا توصلهم، لانه باش ما يصعبوش بانه راه، لانه كاس افريقيا الصراحة انا بعدا شخصيا والله ما مسروطه ليا، مازال لحد الان ما مسروطاش ليا، لحد الان ما فهمتي، ما تهضماتش لي ديك الطريقة باش مشى كاس افريقيا، واش فهمتي؟ لحد الان مازال ما مشاش لك بكوره، فهمتي؟ كون غير لعبوا مع الكورة وداك الشيء، شحال من واحد نسى والامور دازت. ولكن حنا باقي الصراحة كان مرة مرة كتجينا ديك النغزه ديال بانه راه تشمتنا، فهمتي؟ المهم هذا التجارب من المستقبل ان شاء الله باش تكون واحد التجارب حتى مع المعاملة ديال الفراقي ديال افريقيا، لانهم الفراقي ديال افريقيا عندهم واحد الخبط كروي ديال شمال افريقيا ولا افريقيا بصفة عامة، عندهم واحد الخبط الكروي. وهذا الخبط الكروي حنا كجماهير عايقين به الصراحه، خصوصا جمهور الرجاء ولا جمهور الوداد ولا كاع الجماهير اللي كتنقل مع الفراقي ديال في قارة افريقيا، كلهم عايقين بهذا الخبط الكروي. ولكن وتا الفرق الصراحة كانوا الفرق ديالنا ومن ضمنهم الوداد تما عاقوا بهذا الخبط ديال افريقيا، فهمتي؟ ولا جيتو كنتو بغيتو تعرفوا كيفاش التاريخ ديال كرة القدم افريقيا، راه غترجع راه غتلقى مليئة صاحبي بهاد الاحداث والسحر والشعوذه، واش فهمتي؟ المهم اخوتي هذه كانت تجارب مزيانه حتى هي في الحياة، بحال اي تجربه. المهم ديما مغرب، هادي دازت، ولكن ما خصهاش دوز، زعما ما خصهاش تمشي غير هكا، خاصها تكون منا ناخذ منها دروس. فانا مازال كنقول خصنا ناخذ من هاد العملية دروس، من هادشي اللي دار الكاف تا هو، هاد الحكم اللي دار الكاف تا هو كان حكم كان فيه مجاملات بزاف، فهمتي؟ حكم فيه مجاملات بزاف، بلا ما ندخلوا كيفاش اشنو دار اشرف حكيمي مسكين باش مثلا تحكم ولا السيباري ولا، بلا ما ندخلوا في هاد الحيتيات. ولكن راه المهم كلشي عارف هادشي في الصراحة. المهم الموضوع الاساسي هو هنا تحية لجمهور الرجاء. خاص يكون عندنا جماهير بحال هاد الجمهور ديال الرجاء، خاص يكون عندنا جماهير حتى ديال المنتخب، خاص يكون ما فيها باس يكونوا منظمين تا هما في التشجيع، لانه حنا ما كانش عندنا واحد الجمهور منظم في كاس افريقيا. تحياتي لكم خوتي، الله يعاونكم.